السلام عليكم. بقرار من الهيئة المديرة النادي الافريقي للتمارين والمباريات الودية باش تكون بلا جمهور. علاش هذا الكل؟ باش يحميوا اشباه اللاعبين يلعبوا في النادي الافريقي كيما غاية الزعلوني والسرارفي والزمزمي والصغير. ال club وقت اللي كانت فيها جوارات كبار دمادم كانت العباد تحضر l'entraînement كل يوم وما تقلق حد، وبالعكس الجوارات يبداو فرحانين. احنا لا، توا في النادي الافريقي اللاعبين الفاشلين هذوما اللي الهيئة تحمي فيهم. وفوزي البنزرتي زاد كي جا قبل رانا في ال club ورانا جوارات كبار كان الجمهور يدخل كل يوم. تحسوا فوزي بنزرتي ما عادش يحكم، اللي يجيه من الادارة يقول لهم باهي الله يبارك. فاش تحميو بالله؟ عندنا نيستا وتشافي، اش عندها ال club توا في الوسط؟ بالكش عندنا بيرلو ولا تحميو في الزمزم اللي هو ما يعرفش يدور بالكوره. هذا الكل خاطر ما عندوش شخصيه، ما نجمش يواجه الجمهور. السرارفي باش ما يتقلقش وياخذ شهريته 50 مليون في عامين. الصغير كيف كيف اللي ما خاطر عارف كان يمشي الجمهور ال club باش يتسب هو والزعلوني. ال club تاريخيا ما عملت جمعية كان من ال parc، وقت ال parc يبدا معبي. في ايامات بن شيخه كيف كيف جوارات زقو ولا يرحموا السلامي المويهبي الذوادي وسام يحيى، جوارات بساميها والجمهور يدخل، وكي يتغش الجمهور يسب والعباد تقبل، وذاك اللي خلى ال club تعمل جمعية كبيره. وذاك الضغط كي يبدا l'entraînement معبي، حتى كي باش يمشي في الستاد يلعب قدام 40,000 يتنحى له الضغط خاطر استانس بوجود الجمهور. في ال club لا، مباراة ودية اليوم بين النادي الافريقي وشبيبة العمران يحكموا على الجمهور اللي partie تكون بلا huis clos. هذا الكل علاش؟ بالكش ال club البرازيل توا نتاع باش ما يسرقوا لهمش الخطط التكتيكيه، ولا خروج بالكرة اللي عندنا باش ما يتشافش، ولا ال plan de jeu نتاع ال club. يعني زاد الادارة اللي تعمل فيها الادارة هذه ماشية في الغلط. مهدي ميلاد يحب يعمل عداوة مع الجمهور وهكا راك ماكش باش توصل لشيء زايد. يعني اللي تعمل فيه تشوفوا فرق العالمية الكل كبار، اليوفي، الريال، مانشستر، كلها تخلي جماهيرها تتفرج يعني في التمارين، وبالعكس هكاك تخلي ال parc ديما يتحرك وعباد تدخل تشري l'équipement تاع ال club. يعني في ال club لا، الزمزمي يتقلق خاطر باش يتسب، خايف على السرارفي على مشاعر وغاية الصغير. هكا ما عندك وين باش توصل. الجمهور هو قبل الجوارات في ال club، كان الجمهور ال club راهي اندثرت عندها برشا. يعني مهدي ميلاد مواصل في الغلط نتاعو، توا دار على الجمهور. فالحين فاش يهبط لك تساكر استاد قبل بشهر، قص en ligne ولا يجي خذ الماريو لك. يعني l'entraînement الجمهور باش يجي يعطي رايو ولا باش يكبس الجوارات، خاطر الجوارات ال club لازمهم الكبس، لازمهم العصا، خاطر عباد موفرت لهم كل شيء وهما ما يعطيوك شيء في ال terrain، يخلصوا هكا. يعني تحمي فيهم باش الجمهور ما يقولش كلمته ولا يفرض ولا يعطي حق هذا على هذا. فوزي البنزرتي زاد ما تحسه ما عادش فيه الراجل ولا يقبل كل شيء. قبل الامور هذه ما تصيرش مع فوزي البنزرتي. كلمة واحدة، المهدي ميلاد راك ماشي ياسر في الغلط، ونهار اللي باش الجمهور باش يدور عليك راك ما عادش باش تنجم روحك جنب.